كان يوم متعب جدا. المهم يلا خليني بسرعة اروح اشتري اي شيء. امبارح ما رحت الشغل عشان صار معي هذا الحادث، وقعت في الموية وكل شيء. المهم لازم اروح اشتري اي ثياب عشان اروح بيهم غدا الشغل. انا فرحانة جدا عشان راح اقابل مديري الجديد واتعرف على ناس جديدة واكسب فلوس وهيك واشتري بيت ثاني. متحمسة جدا. خليني اروح بسرعة اشتري اي شيء، اي ملابس حلوة كده عشان غدا اتقبل في الشغل واشتغل كويس. يلا بسرعة خليني اروح. يا مامي الفستان ده الاسود يجنن. يا الله بدي اشتريه، تحفة جدا. واو يجنن يجنن يجنن، تحفة، عجبني جدا. لازم اشتري هذا الفستان، حتى كان غني جدا. لازم اشتريه، يعني اشتريه مناسب جدا للشغل وكده، حلو جدا والله. يلا خليني اروح حاسب واشتريه بسرعة. واخيرا اشتريته وخليني اروح بسرعة البيت عشان اقيسه كده ويعجبني. الله متحمسة جدا. خليني اروح بسرعة ابلش غدا الشغل. ياه. خلاص انا متحمسة جدا، لازم اروح عشان ما يفوتنيش الوقت وان شاء الله ما اتعرضش لاي حاجة مثل المرة اللي فاتت. يلا خليني اروح. يا ربي متحمسة جدا عشان اقابل مديري الجديد والناس كده هناك. مراد انت اليوم راح تروح الشغل صح كده؟ ايوه راح اروح اليوم. الله يوفقك ان شاء الله. والله متحمسة جدا انا كمان. يلا خليكي ارتاحي، راح اروح بسرعة عشان ما يفوتنيش الوقت وبعدين لما ارجع اطمنك. تمام، انا راح اجي هناك واشوفك. تمام تمام، الله يعينك. شكرا انا رايح. يلا هي دي الشركة. يا ربي تحفة، متحمسة قوي، فرحانة كمان. يلا خليني ادخل بسرعة عشان ما اتأخرش. كأنه ما فيش اي حدا هون، بس يلا خليني انتظر هنا، انتظر حتى يجي المدير او اي حاجة. جيت بكير جدا. يلا عادي. شو عم تعملي هنا انت اللي شو عم تعمل هنا؟ عم تلحقني دايما. شو هذه الشركة تبعي. شو قلت؟ هذه شركتك؟ ايوه. انت اللي شو عم تعملي هنا؟ انا اشتغل هنا يعني. انت اللي شو يعني انت البنت الجديدة اللي قالوا لي عليها انها رح تيجي اليوم؟ ايوه. فهمت، يعني انت هي البنت الجديدة. ايوه انا هي البنت الجديدة. تمام فهمت. يلا تعالي ورايا على المكتب تبعك. تمام جاية وراك جاية. يعني انا شو خدمتي هنا؟ يعني بدي اسألك، انت هنا راح تكوني السكرتيرة تبعي، يعني تشتغلي عندي، لما اطلب منك حاجة تجيبيها كده. تمام فهمت، يعني كل شي يعني اجيبه انا؟ ايوه كل شي. والان راح تروحي تجيبي لي قهوة، هذا هو الفنجان تبعي. تمام راح اروح اجيب لك. يعني ما عنديش اي شغل تاني حتى البي حاجتك انت بس؟ لا طبعا عندك شغل تاني في الحاسوب تبعك في مكتبك، يعني موجود تشتغلي هناك فيه. ابعت لك كده تجيبي لي ملفات او اشياء هيك تطبعي لي هيك يعني. فهمت. يعني ده هو اول يوم ليا في الشغل، يعني المفروض مشتغلش كتير، مو كده. انا عندي ما فيش هيك، فهمتي؟ فهمت. روحي جيبي لي فنجان قهوة. رايحة. جيبي لي فنجان قهوة. روحي جيبي لي شاي قهوة. فنجان قهوة قلت شاي. انا كأني انا خدامة عنده، اجيب له القهوة اعمل له كل شي يعني. لك شو هذا الشغل، حتى الشغل وهو دايما معايا. لا حول ولا قوة. يا الله
خليني اروح اجيبها له احسن. جتني فكرة حلوة جدا. ايه رأيكم احط فيها شوية ملح ولا لا لو يطردني من الشغل؟ خليني اروح اخد له فنجان بسرعة عشان ما يعصبش. اتفضل يا سيد مراد، الفنجان تبع القهوة. شكرا جدا، خديها على المكتب. اتفضل، بالصحة والهنا. شكرا. مفيش اي حاجة؟ لا، ممكن تروحي لمكتبك تشتغلي على الحاسوب الآن عشان أبعتلك في الإيميل كده أشياء ترتبيها. تمام. أنتي محترفة في الأشياء دول ولا لأ؟ أيوة محترفة، درست قبل. يعني أنت المفروض شفت السري تبعي يعني. أيوة شفته، بس أنتي دارسة انفورماتيك صح كده؟ أيوة دارسة كده أنا، يعني افهم في الحاسوب وكده أشياء هيك، يعني افهم فيها ما تخافش. حلو جدا، حلو جدا. انت شو كده مش حلو خالص؟ شو هالصدف الغريبة اللي أنا وصلها؟ يا ربي خلصني من هذا وبس. أكرهه جدا جدا، مستحملوش حتى ثانية. يا ربي ساعدني وبس كده. قالوا انتي ليش كلمتيني الآن؟ أنا في المكتب تبع مراد، يعني في الشركة. شو عرفتي عليها حاجة أختها؟ أيوة، عرفت عن أختها حاجة كبيرة جدا. اسمعيني، هم عم يسكنوا جنبنا في اسطنبول، يعني مش بعيدين جدا. وهم قالوا رفيف إنه هم بعيد، يعني في بلد تانية خارج تركيا. يعني كذبوا عليها. مين اللي كذب يعني؟ أبوها كذب عليها وقال لها إنه هو أختها في مكان تاني، يعني في بلد تانية. أيوة وبعدين شو عرفتي تاني؟ وعرفت تاني إنه أختها مريضة بمرض خطير لازم تتعالج، وأبوها كان بيعنفهم وهم صغار. حتى إنه أمها ضربته بكده صخرة كبيرة على راسه وفقد الوعي. بس أخدوه للمستشفى وعالجوه، وأمها دخلت السجن وماتت هناك. أيوة، وشو تاني يعني؟ كيف رح نخلي رفيق إنها تقتنع يعني إنه تحمل ابني في بطنها؟ كيف؟ شو هو السبب يعني الوحيد اللي نقدر نعمله؟ اسمعيني يا ديما وخميني شوية. لو احنا جبنا أختها وعملنا لها أي حاجة كده، هي عشان تقتنع كده. افهميني يا ديما، رفيف ما بتعرفش أي حاجة على أختها إنها مريضة بمرض خطير، كمان أبوها يعني مو مهتم بيهم أصلا، ومنهم يعني مش بيعالجهم، بس بيضربهم كده وبيعنفهم هيك. أيوة وبعدين يعني شو رح نعمل؟ لازم نجيب أختها، ولازم رفيف تعرف إنه أختها مريضة وأمها ماتت في السجن. تمام، بس كيف رح تعرف يعني؟ أنا رح أعمل كده. تمام، خايفة إنه ما تقتنعش. اقتنع، ما تخافيش يا ديما. تمام. أهلين مدام ديما، صح كده؟ أيوة أنا هي ديما. أنت بتشتغلي هون؟ أيوة، صدفة غريبة. لا لا عادي جدا، مراد حلو جدا في الشغل ورح يساعدك جدا ما تخافيش. تمام. شكرا. أنا هو فاضي الآن أقدر أدخله؟ أيوة خلص الآن، هو جلس بس في المكتب يعني، تقدري تدخلي. تمام رح أدخل، يلا. أهلين جيمة. أهلين مراد. شو اللي جابك هنا؟ المفروض ما تجيش. لأ، قلت بس أشوف الشركة كويسة ولا لأ، أشوفك أنت كويس كده. تمام، حلو جدا الشغل، كمان السكرتيرة اللي جابوها كتير حلوة في الشغل وكويسة، وكمان دارسة انفورماتيك يعني كويسة في كده في الحاسوب، تعرف تعمل أشياء دول كويس جدا. تمام. أنا بس اجيت عشان أطمن عليكم وبس كده، رح أروح الآن. لا لا اقعدي شوية تانية. لا، عندي أشياء بدي أعملهم شوية تانية. يلا شوفك بعدين. شوفك. تمام، حلو جدا. يعني رفيق تشتغل هنا؟ الله، ساعدتني عشان يتمني خطتي.
تمام، يلا خلينا نروح بسرعة. الو، مين معايا؟ الو، اختي رفيف، انقذيني يا رفيف. شو اللي صار؟ شو اللي صار لك؟ شبكي يا روحي. رفيف انا مريضة، رفيف انا مريضة بمرض خطير. مرض شو حبيبتي؟ شو عم تحكي؟ تعالي يا رفيف، اجيني وخديني لعندك. انتي وين؟ انتي المفروض تكوني خارج البلد، ما اقدرش اجيكي. لا، انا هنا في تركيا وجنبك في اسطنبول، جنب بيتك بالظبط. شو؟ كيف يعني؟ انتي المفروض تكوني مع بابا خارج البلد، كيف يعني؟ لا، بابا كان عم بيكذب عليكم، ما بيقولكش الحقيقة. انا هنا في اسطنبول. كيف يعني؟ تمام رح يجيكي يا عمري، ما تخافيش. انا جايه يا حبيبتي، انا جايه. تمام. لك شو عم بيصير؟ مش عارفه اي حاجه، كل يوم تجيني كده احساس انه هي جنبي، وفعلا هي جنبي. ليش كذب عليا بابا؟ ليش كذب؟ الو، مين معايا؟ أنا اسمعيني يا حبيبتي يا رفيف. مين انت عفوا؟ تعرفيني؟ أيوة عارفاكي، أنا حماد ديما، يعني أم مراد اللي بتشتغلي عنده. ايوه، تفضلي مدام، حاجتك بحاجه يعني؟ أيوة، عرفت إنه أختك مريضة، وكانت أمك صديقتي جدا. ده شرف ليا حبيبتي، شكرا. كملي اسمعي كلامي. تفضلي. تعرفي حاجة بدي أقولها لك، تفضلي يا مدام. بس اوعك تقولي لمراد. تمام، يعني شو هي الحاجة دي؟ الحاجة تقول إنه أنت رح تحملي بطفل مراد. شو عم تحكي؟ كيف يعني؟ انت شو عم تحكي يا مدام؟ يعني كيف انا احمل كده؟ هو عنده جوز؟ شو عم تحكي يا مدام؟ شو ده يعني؟ افهميني وركزي معايا. ديما ما تجيبش ولاد، يعني مستحيل تجيب ولاد في حياتها. بدك اختك تتعالج وترجع لك بسلامة وتشفى من هذا المرض. ايوه طبعا. تمام، يعني لازم توافقي على هذا الكلام اللي قلته لك. كيف يعني اوافق على هذا الكلام؟ انت شو عم تقولي؟ بترجاكي ما اقدرش، ده صعب جدا عليا، صعب جدا عليا، ما اقدرش. اسفة جدا، ما اقدرش، مستحيل اعمل كده في حالي، مستحيل اخون بابا واختي، مستحيل. انت مش عندك اي حل تاني، ما عندكش كتير فلوس عشان تعالجيها، ودي العملية غالي يعني، فلوس كتير لازمها. طيب يعني شو هذا القرار اللي قلتي لي اياه اعمله ده؟ شو يعني؟ كيف؟ القرار ده انه تحملي ابنها في بطن سار. ما اقدرش ابدا، اسفة جدا، ما اقدرش. خميني، انا رح اعطيكي بيت كويس جدا، عشان انتي عارفة انه رح يخرجوكي من البيت. اسمعيني حبيبتي رفيف، اسمعيني بس كده، انا بس بدي اعمل معاك شوية خير، بس انتي ممكن تساعديني في هذا الشيء. ما بعرف، ما بعرف الحقيقة. خميني وشوفي. تمام، شكرا جدا، شكرا. قلتلك يا ديما انه رح توافق رفيف. اكيد رح توافق، عشان ما عندهاش اي خيار تاني، اختها راح تموت بين عينيها. برأيك ان توافق؟ طبعا توافق، متخافيش ابدا. تمام يا ديما. تمام. مسكينة يا رفيف، هتتعاقب وهي لسه ما ماتتش. انا رح احاول اني اقنعها بقدر ما اعمل، يعني المفروض تتقنع باي كلام. تمام، اوعك تحطي اي حاجة في بالك، انا رح اعمل كل شيء. تمام، شكرا جدا والله. حبيبتي انت مثل بنتي تماما. تمام. تمام، الله يخليكي ليا وبس. طفلكم رح يجي كمان. متحمسة، فرحانة جدا. ايوه فرحانة جدا قوي، متحمسة جدا قوي اشوف ابني معايا كده، مش مصدقة خالص. صدقي يا عمري صدقي.
ابنك رح يجيك يا عمري، ما تخافيش. إن شاء الله. إن شاء الله يا عمري.